على قناة يوميات قسور. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله. شلونك قاسم؟ شو اخبارك؟ إيه، جبت لي فلوس؟ لا. جبت لي فلوس. والله كم ورقة صارت؟ 50 ورقة. على اتفاقنا، لا تختلف علي. ال 50 ورقة ب 100000، غير هذا الحكي ما عندي، تمام؟ بس اريد اقول لك شيء. قول. هالفلوس بعتني لك. تمام. لا طلع حكي لا منا ولا منا. تحكي صدق خوي يمي. حتى نصير انا وياك سوا. يمك ميدو، وان شاء الله خلال يومين راح امشي هاي الفلوس، تمام؟ يا يدري بيها مزوره، العالم كلها زواج. دير بالك بعد، انت دير بالك. تمام، بس بشرط اذا امشيهن تمول لي بعد، تمام؟ انا مستعجل، تمام؟ وراح اروح. الله يعطيك. وان شاء الله خير، وعلى اتفاقنا. والفلوس. الحساب بعدين. تحكي صدق، امشيك على فلوس، بس خل امشيهن. دير بالك تلعبني. هذا هو رقصتك. الله يعطيك السلام. السلام عليكم. السلام، حياك الله. حلو، هذا ابو المحل مبين عليه فاهي وصغير وما يفهم اي شيء. خله امشي ال 100 دولار واصرفها عنده. تفضل. يلا روح ميدو، لا تخاف، ما يفتهم شيء، هذا مبين صغير. شلونك حبيبي؟ حياك الله حبيبي. الله يرزقك ان شاء الله، والله يستر على حلالك. الله يبارك. تفضل. حبيبي، عندي ورقة اريدك تصرفها لي. عندي صرف بس ورقة واحدة. ورقه، يلا عادي. حاسب هاي ورقة؟ هاي بين الاف. طيب. حياك الله. هاي ورقة؟ يا هاي ورقة. ممنون. تسلم حبيبي. الله يساعدك. هلا ميدو. شلونك؟ شو اخبارك؟ باعوا وياي. بدون ما حد يدري وبدون ما يشوفك ابوي، تاخذ هاي الساعة وتروح تبيعها لأي واحد يشوفه، تمام؟ يعني مو شو صغير، كبير. انت صغير ويصدقون بيك، قل لهم عمو والله ما جدي واثريه وما ادري شنو، يقول لك سعره، قل له بورقتين، يقفل كلش بورقه، تمام؟ انت صغير ويصدقون بيك، تبيع لي اياها اعطيك فلوس، ما تبيع لي اياها ما اعطيك فلوس. روح. ميدو، بس ابوي يمكن شك بينا. ما لك علاقة، روح روح روح. يا ابوي، انا لو ضاع على ابوي ما اعيش بعد سنة واحدة. لك حسوني؟ ها؟ هاي ورقة يعطاك اياها. ساعة جالي واحد قال لي صرف لي هاي الورقة. ابا هاي مزورة؟ ما ادري بيك يعني. الله لا يوفقه ان شاء الله. فشلون غشمرك هذه؟ بعد ما ادري، قال لي صرف لي ورقة، قال لي عندك صرف؟ قلت له اي. بعد ما ادري بهاي السالفة انا مزورة. يا اخي هاي مزوره، كانت غير تشوفها عديد. بعد ما ادري. الله لا يوفقهم والله. أبو ما قالت لك تعال ادرس. ما تشوف وين جاي اشتغل يا جاسم؟ يلا روح منا. شو قالت؟ انا شو قالت لك؟ خلنا نروح. على كيفك، تعال صعد الغلط، ساعدهم يلا. تعال. يا الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك عليكم. عمي؟ عمي، رايدك بشغله بس مستحي اقولها. عمي تفضل، شنو؟ عمي، عندي شيء ثمين من زمن جدي. شنو ما ساعة. شنو يعني الساعة؟ هاي ثمينة. قد سعرها؟ عمي، سعرها 5 ورقات 6، بس انت تعطيني بيها 5. عمي، انا ما اعرف الساعات، راح اعطيك ورقتين. تفضل عمي. مشكور. كل الله قبل. وعلى اخو ساعة. ساعة خطيرة. عدل. حبيبي قاسم. حبيبي ميدو، شلونك؟ شو اخبارك؟ شنو مشيت البضاعة؟ لا. مشيت الفلوس كلهن. تمام. فلوس تريد مو؟ راح اعطيك 100 ورقة مو 50. بالليل نفس المكان، تمام؟ هم حضر لي 50 ورقة، 100 ورقة عادي. بس اريد فلوسي. ما لك علاقة، فلوسك يجنن. يلا حبيبي، على الموعد. تمام. الله وياك. الشغلة هاي. ميدو. ولك مشيتها وبعتها. مشيت الساعة؟ ليش؟ مو فرحان بيهن؟ فن مزورات. المن بعتهن؟ واحد هناك اسمه جاسم. وين؟ هناك قاعد يغسل بالسيارة هو وولد صغير. بالركن؟ ايه. يلا روح. جاسم يعني ذني سوالفي. ساعدك حبيبي. شلونك جاسم؟ شو اخبارك؟ اخوي هاي الساعة حلوة، ما استاهلها؟ والله عمي شو اقول لك؟ ليش اشتريت هاي؟ جالي واحد مطقطق هيتي قال لي هاي ثمينة وما جدي وهاي، قام يطقطقن علي. ايه بيش؟ قال لي بستة هي، بس ايش قد ما تعطينا. وانطيته ذن الورقتين مو؟ ذن المزورات. اي. ولك كان وياك صنف ماشيين علي. جيب الساعة، جيب الساعة. اي خالي. تشتغل وياي لو لا؟ انت مبين عليك اصلي. يلا. امشي. خل اروح القاسم صديق ابني ميدو واوقفه اتحدى، ما يصير اشوف الباطل بعيني واظل ساكت.